أعزائي، مجموعة من البطاريات متروكة لفترة طويلة جدا وفيها هبوط كبير في الفولتية. أريد أن أعيد شحنها على بطارية السيارة هذه. أعزائي، هذه القاعدة ممكن أن تصنعها بنفسك، لا تحتاج سوى بعض الألواح من الخشب ومجموعة من الأشرطة وبراغي. هذا الموجب سيكون وهذا السالب، أما هذا مجرد إسناد لدفع البطارية نحو الموجب. أعزائي، والبطاريات مربوطة على التوالي، الموجب على السالب والموجب على السالب. عزيزي، في البداية نفحص فولتية بطارية السيارة 12.62 فولت. أما الآن نفحص فولتية البطاريات. هذه أول بطارية. سوف أعلمكم طريقة للفحص إذا كانت على التوالي. الآن لو فحصناها 3.14 فولت، المفروض تكون نتيجة الفحص أقل قراءة 10.5 فولت. انظر إلى فولتية البطارية الواحدة 0.8، أقل من فولت واحد، والثانية 1.3، والثالثة 0.8. عزيزي، إذا كانت البطاريات على التوالي يمكن أن نفحص كل بطارية لوحدها، أما إذا كانت على التوازي فلا يمكن فحص واحدة فقط. عزيزي، هذه البطاريات سوف نفحصها عندما نضعها في مكانها. عزيزي، هذا السالب هنا وهذا الموجب. هذه 6.31، أما هذه 3.34، يعني كل بطارية تقريبا 1.1، وهذه 1.61، يعني كل بطارية تقريبا نصف فولت، وهذه 4.13، وهذه 3.14. أعزائي، لم أوصل بشريط لأني أريد أن أتابع الشحن وأفصل البطاريات عند الحاجة. الآن أعزائي، مجموع الفولتيات بعد الربط على التوازي 4.82، لأن هذه البطارية كانت 6.31 وأحدها كانت 1.6، وقد أعطت إحداهما للأخرى من الفولتية طبعا حتى تساوت. السالب على السالب وهذا الموجب، ومن الطبيعي أن يحصل هبوط في فولتية البطارية. كانت 12.63 والآن 11.96، ثم يبدأ بالارتفاع. سوف أكلمكم عن تجربتي بهذه البطاريات. سجلت المعلومات قبل الشحن، وكانت هذه المعلومات إحداها تقرأ 4.18 فولت، و 4.79، و 5.21، 5.1، 4.8، ووضعتها على هذا الشاحن نفسه بحيث شحن من بطارية السيارة. وبعد 5 ساعات تقريبا ارتفعت إلى 11.21، 11.54، 11.23، 11.5. وبعد فترة أيضا من الشحن تقريبا 4 ساعات على هذه البطارية نفسها، بعد شحن هذه البطارية طبعا لأنها تفرغ من الشحن، وكانت النتيجة 11.16، 12.5، 12.16، 12.16، 11.75. وبعد هذه القراءة شحنت 2، هذه واحدة وهذه واحدة. هذه أعدت شحنها، والثانية هنا لا أدري أين هي منهن. أعزائي، تركتها قبل 24 ساعة، لم أشحنها لحد الآن. هذه البطارية سوف أتركها لأنه تتولد بها حرارة عالية جدا أثناء الشحن، والحرارة ناتجة من بطارية واحدة من المجموع، ولهذا سوف أفكك اللحام وأشحنها على شاحن آخر يقرأ 4.2 فولت، ثم سوف أكتشف أين البطارية التي تتولد فيها الحرارة العالية. أما هذه البطاريات
تركتها قبل حوالي 24 ساعة وكانت فولتيتها على ما أذكر 12.30، والآن أفحص. انظر عزيزي، 12.12، 12.13، 12.12، 12.30. عزيزي، هذه البطاريات قد عادت إلى العمل. وهناك فحص آخر هو فحص الفولتية أثناء التفريغ، سوف نتكلم عنه لاحقا. ذكرت لكم أن تتابعوا الحرارة، وظهرت حرارة عالية جدا هنا، فأبدلتها بأخرى، ارتأيت أن تكون بنفس اللون. أعزائي، هذا الشحن جدا بطيء، ومعلومة ممكن أن تزيد من سرعة الشحن بأن أفصل أحد الخلايا. انظر عزيزي، ارتفعت فولتية وأمبير الشحن، وإذا أفصل أخرى ترتفع مرة أخرى، ولكني أريد أن أبقيها على الشحن البطيء، وممكن أن أعيد شحن بطارية السيارة فيزداد الشحن أيضا. سوف نقوم بفحص الفولتية للكل، 12 فولت. أعزائي الآن أفصلها عن بطارية السيارة، ونقوم بفحص مجموع بطاريات الليثيوم 11.76، ثم أفصلها لأفحص كل بطارية على حدة وأسجلها. أعزائي، بعد تركها ل 12 ساعة كانت القراءة 11.86. انظر عزيزي، لم تهبط إلا قليلا. وهذه كانت 11.46، أيضا لم تهبط إلا قليلا، وكذلك البقية. الآن أعزائي سوف أزيد من سرعة الشحن قليلا، فلذلك وضعتها على بطارية السيارة، وبنفس الوقت وضعت بطارية السيارة على شاحن بطارية السيارة. وهنا فولتية الشحن يجب أن تراقب ولا تترك، خوفا من صعود فولتية الشحن إلى قيم عالية. للعلم أعزائي، هذه شاحنة بطاريات ليثيوم أصلية لدريل شحن وصنع شركة تام، وفولتية هذا الكارت 13 فولت، ولكني عادة لا أشحن بأكثر من 12.6 فولت. الآن أعزائي أفحص الفولتية وهي موصولة ببطارية السيارة 12.54. أفصل بطارية السيارة. أعزائي، بسبب إني وضعت بطارية السيارة وبطارية الليثيوم على شاحن على التوازي وعلى شاحن بطارية آخر، وكان الاعتماد على الشاحن، أصبحت فولتية بطارية الليثيوم هذه أعلى من فولتية بطارية السيارة نفسها. بطارية السيارة هذه 12.52، وبطارية الليثيوم 12.57. أفحص كل فولتية لبطارية لوحدها 12.58، أيضا 12.58. أعزائي، هذه كانت مفصولة عن الشحن بدون أن أنتبه لها، وهذه 12.45 وهذه 12.57. أما هذه أعزائي فكانت مفصولة عن الشحن بدون أن أنتبه لها، وكانت الفولتية 11.33. أعزائي، بعد 21 ساعة والقراءات القديمة كانت 1 فولت، 3 فولت، 6 فولت. في المرة الأولى من الشحن ارتفعت للأرقام التي أمامكم، وكانت سرعة الشحن بطيئة. في المرة الثانية ارتفعت لهذه الأرقام، وكانت سرعة الشحن عادية. والآن وبعد تركها 21 ساعة وقراءة الأولى 12.55، لم تهبط، شيء بسيط جدا. وهذه كانت فاصلة عن الشحن، سوف أشحنها فيما بعد، والبقية لم تهبط. أمامكم القراءات الجديدة والأرقام القديمة. والآن وبعد أن جربنا معا تجربة
عملية في شحن البطاريات على بطارية السيارة، نأتي إلى نهاية الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله.